هل يحرمك الشخير من النوم؟ إليك مشروباً يخلصك من هذه المشكلة ويمنحك نوماً هادئاً، إنه النعناع. فقد أوصى خبراء النوم بشرب مغلي أوراق النعناع قبل الذهاب للفراش، لأنه يتمتع بخصائص تنقية تساعد على تنظيف الجيوب الأنفية وتقليل احتقان الأنف وتسهيل التنفس، كما أن له تأثيرات مضادة للالتهابات يمكن أن تقلل من احتقان مجرى الهواء، ما يسهل التنفس ويقلل من فرص الشخير. وللحصول على فائدة أكبر يوصى بالاستحمام بماء دافئ قبل النوم، ثم الذهاب للفراش وتناول مشروب النعناع الساخن مع استنشاق البخار المتصاعد منه لتحظى بنوم عميق.